السلام عليكم لي زامي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناتي سناء الحكيم. مرحبا بكم معايا في مضيق البوسفور وفي هذه الرحله اللي غتكون مميزه ان شاء الله. اليوم كيف ما تشوفوا انا كاينه في البوسفور في واحد القارب، كاين هنا الثلج لانه الصباح كان الثلج، وغدا في رحله خاصه ديال البوسفور اللي المده ديالها ساعه كامله. وهذه الرحله هذه ممكن انكم تنضموا ليها من خلال القوارب الصغيره اللي ماشي صغيره متوسطه اللي كتكون في منطقه ايمينونو، والثمن ديالها هو 25 ليره تركي، ما يعادل تقريبا 35 درهم مغربيه ما كاملاش تقريبا. فهاد الرحله هذه كتدوم ساعه كامله وكتدورك في الارجاء ديال البوسفور من الجهه الاوروبيه ومن الجهه الاسيويه، فكتلقى الفرصه انك تشوف المعالم وتشوف القصور وتشوف الابراج اللي كاينه في هذه المدينه المميزه. واليوم غناخذكم معايا في هذه الرحله. دابا الساعه تقريبا قريبه 6، فمن 6 حتى 7 غتكون الرحله، فان شاء الله انه ما يتعطلش بيا لانه انا ساكنه بعيد، عندي واحد الساعه ونص ديال الطريق، واللوك داون كيبدا مع 9 ديال الليل هنا في اسطنبول، لذلك خصني نكون قبل من 9 الليل في الدار. هذه المقدمه درتها لكم طويله، ولكن بغيت نشرح لكم بالضبط انا فين. وقبل ما نبداو الجوله غندير بكم جوله هنا في القارب باش تشوفوا تعرفوا كيفاش داير الشكل ديالو، ومن بعد نبداو جوله في البوسفور اللي في مدينه اسطنبول. الطابق الثاني هادو هما الدروج اللي كيطلعوا، غنوريكم الطابق الثاني عاد ننزل لتحت. فهنايا كتطلع ومباشره كتلقى القارب بهذا الشكل، النص ديالو اشك يعني مفتوح والنص ديالو كابل يعني مسدود، فيعني السقف ديالو مسدود. فهنايا كيف ما تشوفوا دايرين هاد الكراسه الخشبيه، والهيها هنايا راه غنديكم ليه كاينين كراسه ديال البلاستيك. بسبب كورونا فدائما الاحتياطات، فدايرين بلاصه تقدر تجلس فيها وبلاصه لا باش تبقى المسافه ديال الامان ماشي الامام. هنايا كيف ما تشوفوا القارب او الباطو مجهز زعما في حاله طرا شي مشكل وسط البحر، فكاينين هاد لي بوا ديال النجاه، كاينين لي جيلي ديال النجاه حتى همايا كاينين كثارين، ها هما تحت الكراسه باش الله يحفظ اذا طرات شي حاجه. كيكون هاد لي جيلي كاينين لي بوبال باش الا كليتو شي حاجه تقدروا انكم تلوحوا الزبل هنايا. وعلى فكره هنايا كيكون المقصف هنا ولتحت باش انكم الا بغيتو تشريو شاي تشريو دي بواسون ولا شي حاجه ممكن ليكم. وكذلك كاينين هاد الشوفاج هادو، الناس اللي كيبغيو يجلسوا بقاو سخانين كيجلسوا في هاد الجهه هادي حبسي سخون هاد الشوفاج هذا. فهادو هما الكراسه ديال البلاستيك وحتى هما دايرين فيهم تقدر هنا ما تجلسش، هنا تجلس هنا ما تجلسش، يعني مسافه الامان. وهنايا المقصف والكابين ديال الربان ديال سميتو، ها هو الربان مشى يجلس يعني قريب غنتحركوا. هنايا كاينه الثلاجه ديال لي بواسون، هنا كاينه الماكينه ديال الشاي. وهنايا كيف ما تشوفوا منطقه ديال ايمينونو. هنا علاش كيطل هاد الباطو، فوالا هذا المسجد ديال السلطان احمد، هذا مسجد الجديد يعني جامع. وهنا الكاباري تشارج او لا السوق المصري هو هذا. وهذه المحطه ديال الترامواي غتكون يكون صباح حيت هذا السيد كيغوت صافي. فوالا هذا هو المنطقه ديال ايمينونو. هذا اللي تتشوفوا دابا هو الباطو ديال الترونسبور، يعني اللي كيدي من منطقه لمنطقه. هذا ماشي ديال السياحه، يعني ما كيكونش فيه مده طويله، يعني غير مسافه ديال الطريق، يعني الا كانت نص ساعه او 4 ساعه فكتركب غير هذيك 4 ساعه وما كيرجعكش. يعني الا بغيتي ترجع خصك تقطع مره اخرى بحال الباطوات الاخرين. هذا كتكون عنده محطه وكتقطع بالكارت ديال اسطنبول، هذيك اللي كنركبوا بها المواصلات كاملين هنا في مدينه اسطنبول. فوالا هذا هو الباطو كيفاش داير، فريمون باطو كبير، انا كنسميهم تيتانيك حيت كبارين بزاف. ننزل معكم من تحت، بغيت نقول لكم صافي ها هو الباطو بدا تيتحرك، يعني غتبدا الجوله ديالنا دابا. نمشي لهاد الجهه حيت كاين درابو ديال تركيا ونصور لكم. فوالا صراحه الجو زوين، الجو زوين بزاف، واخا كاين البرد وكانت الثلج ماشي الشتا، كانت الثلج ولكن الجو زوين واخا هكاك. كاين
الخياطات، جايبه حتى الكاشكول الا جاني البرد بزاف، ولابسه هاد الكبوت الخليط وهاد الكبوت كنت شاريه من هنا، فغير شد هذا الريتم ديالو ونزل باش ما نطيحش في الدروج. هو لتحت اولا لداخل ديال هاد السفينه، غندخلوا ليها نصور لكم من الداخل. فوالا كيفاش دايره، كاينين هاد لي فوتوي بحال هكا. تشوفوا المقصف. Merhaba. Bir tane çay ne kadar? 3 lira bir tane alıyorum. Evet. Bir tane evet. هناخد كاس ديال الشاي من هنايا وغيوجدوا. على الجهه الاوروبيه، على الضفاف ديال الجهه الاوروبيه من البوسفور. فهنا اللي كتشوفوا هذا بشكتاش جو كخوا، هاد المنطقه ديال بشكتاش. غندوزو على اورتاكوي، هذا اللي جاي، هاد القصر اللي غتشوفوا دابا شويه. هاد القصر هو قصر الدولمباهتش، وهذا القصر هذا عنده افخم باب في العالم كله. الباب ديالو رائع جدا، والديزاين ديالو واعر بزاف بزاف بزاف. فهو هادشي علاش مزيان هادوك الرحلات السياحيه اللي كنديروا مع الجيد، فكيشرح لك كيبقاو معلومات اكيد في العقل. فهذا هو الدولمباهتشا، والدولمباهتشا ممكن انكم تجيو ليه من خلال انكم تقطعوا تذكره وكتدخلوا ليه. فهنايا بشكتاش، ومن هنا تقدر توصل للتقسيم بسهوله. دابا دايزين على واحد من اغلى وافخم الفنادق اللي كاينه في اسطنبول، هو فندق الفور سيزون. هذا الفندق هذا اللي كان في الاصل قصر كذلك، ولكنه تحول الان لفندق. واغلب مشاهير الوطن العربي فاش كيجيو كيجلسوا في هذا الفندق هذا، فندق الفور سيزون. فكما تشوفوا دايرين ليه الاضواء ومقادينه، والاطلاله ديالته رائعه على مضيق البوسفور. قصر اخر سميتو تشيرغان بالاس، فهذا مازال حاليا كيستعملوا الرئيس ديال تركيا من اجل اللقاءات مع الوزراء ومجلس النواب وما الى ذلك، يعني كيتستعمل لاغراض سياسيه. وجو كخوا حتى هو ممكن انكم ديروا فيه زياره، ولكن كيكونوا ايام محدده، ماشي جميع الايام متاحه من اجل هذه الزياره. هذه اللي تتشوفوا هنا، هذه ثانويه، وهذه الثانويه من الثانويات اللي كيقريو الفرنسيه على ما اعتقد حسب ما كنعقل. كيف ما تشوفوا هنايا ديال غالاتا سراي، هذا المبنى هذا. هنا كاينين مباني اخرى، وهنا كاين اورتاكوي. شوفوا هذا المسجد ديال اورتاكوي اللي ممكن انكم توصلوا ليه من خلال واحد من العبارات بحال هذه اللي تتبان هنا. هذه عباره اللي ممكن تجيو فيها الاورتاكوي، او ممكن تجيو كذلك بالطوبيس، ولكن انا شخصيا كنفضل العبارات لانه الرحله والاجواء كتكون مميزه.
هذا الباطو تيدور بنا لهذا الاتجاه اللي هو اتجاه الجهة الاسيوية. يعني غالبا غنبداو ندورو دابا على المعالم ديال الجهة الاسيوية من اسطنبول. هذا الجسر ديال البوسفور شوف كيفاش كيبان من هنا، وهنايا من الوسط ديال البوسفور باقي الثلج هنايا كما تشوفوا. هنا الوسط ديال البوسفور وغادي في هذا الاتجاه اللي هو اتجاه ديال الجهه الاسيويه. اوروبا السفينه ها هو لداخل، ها هو اللي صايق بينا. كنت نطيح. وهنايا الطريق الى الجهه الاسيويه من اسطنبول. وانا زعما من بين الحاجات اللي تعجبني في اسطنبول هو انها موجوده في جوج القارات، وكل قاره ما تتشبهش للثانيه، وكل وحده الجو ديالها، وانك كتوصل لها بواحد الشكل اللي هو بسيط جدا. شخصيا كنشوف بلي اسطنبول مدينه اللي مستحيل يكون بحالها في شي بلاصه اخرى. كاينين دول اللي فيهم واد دايز منها، ولكن ما تتربطش جوج قارات او لا ما تتربطش جوج الاماكن مختلفه على بعضها، وهي مدينه وحده. فهمتوني؟ يعني كتبقى اسطنبول مميزه جدا بهذا الموقع الجغرافي ديالها. وانا هنا كنهضر على اسطنبول، ما كنهضرش على تركيا كامله، اسطنبول بالضبط. هذا التميز اللي فيها، التميز والموقع الجغرافي ديالها كيتعتبر من بين الامور اللي تتشدني بزاف وتتعجبني بزاف. وكنظن الناس اللي كيجيو هنا وكيستمتعوا بهذه الرحله ديال البوسفور، نحيد لك ماما، اللي كيستمتعوا بالرحله البوسفور وكيمشيو للجهه الاسيويه وكيمشيو للجهه الاوروبيه، كيشوفوا هذاك الاختلاف والفرق، فغادي يشطرني الراي. هاد المنازل اللي هكا على الساحل، انا اكيد ان في واحد من هاد المنازل بحال هكذا كان تصور مسلسل ديال انت في كل مكان. بحال هكذا المنزل كان على الشط بحال هكذا كيطلوا زعما عايشين قدام البوسفور. هنا جوج خوا وصلنا جهه كوزكونجوك، هنا كاينه كوزكونجوك، وقربنا الكوزكولوسي اللي هي برج الفتاة. قررت انني نجي ندخل لداخل لانه فريمون البرد الفوق ما يمكنش، ودرت الكشكول ديالي وبقى فيا البرد. غادي نشوف اذا كان دزنا من حدا برج الفتاة نخرج نصور لكم غير من هنا ونرجع ندخل، لانه فريمون عرفتوا واحد البرد راه ما يمكنش. راه بحال قربنا للكسكولوسي، ولكن الضو طافي فيها، اول مره نشوفها هكذا. نورمالمون كيكون فيها سوا الضو زرق سوا الضو احمر، ما عرفتش علاش طافيينها اليوم. حنا كنقربوا ليها كيف ما تشوف. كسكولوسي مظلمه. نورمالمون في الايام العاديه كيكونوا واحد المحطه اللي كتكون هنا وكتجيبك واحد الباطوات صغيورين كيجيبوك من تماك حتى الكسكولوسي اللي هي هنايا. ولكن دابا مع كورونا ما عرفتش واش باقي هاد لاكتيفيتي كاينه ولا لا، ولكنها تستحق انك تعيشوها لانها زوينه بزاف. انا درتها فوالا راه كيبان، لا ما غيبانش لكم، ها هو هاد الباطو صغيور، هذا هو اللي كيقل الركاب بحال الطاكسي. فوالا كسكولوسي ولكن ما فيهاش الضو. راجعين الميناء ايمينونو، من تماك ان شاء الله غنرجع للدار فنوصل ونوريكم الاجواء بالليل في ايمينونو، وديك الساعه نختم معكم هذا الفيديو. انتهت الرحله القصيره والجميله جدا في هذا الباطو الصغير. ها هو اللي ورايا. صافي دابا انا في منطقه ايمينونو، الاجواء ديالها دائما مميزه جميله جدا. كيبقاو يبانوا لك الباطوات غاديين جايين، هذا هو الاكثر حاجه زعما مميزه في ايمينونو. ودابا طريق والوجهه الى المنزل، غنمشي للترامواي باش نمشي للدار. فمن هنا غنقول لكم تهلاو في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوش ديروا سبسكرايب للقناه وديروا لايك الى عجبكم الفيديو. باي باي.